سي président، غندير واحد الجائزة غدا اللي ماركا جوج غدا غياخد. السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ اش اخباركم؟ نهار كبير هذا، نهار كبير، وراه فرحتونا البارح، الله يكثر خيركم، وحنا راه معاكم. وانا راه تبارك الله كان لي الشرف باش نختار لاعب بلاعب، والحمد لله جاب الله الخير ومازال الخير ان شاء الله. وعندنا ماتش غدا ضد ميريكان اللي السي مجيد الخير راه تبارك الله داير خدمته، وفضل كبير كيرجع للسي مجيد ال coach ديالنا ولا كاع الدراري كاملين. حنا كمنظومه واعره. وبغيتكم تثقوا في راسكم. اش غدا الماتش الاخر؟ لا خسرنا تقصاو ولا باقي شي غيبقى شي ماتش اخر؟ لا، هذا هو الاخر اياه، خصنا نربحوا quart de finale. ايوا ان شاء الله، راه الدراري راه واعيين بالمسؤولية الملقاه على عاتقهم السي مجيد. تطلب شي عاد ديالك، راك معاونا. لا والله يا خويا، انا معاكم هنا بالقلب ديالي، اقسم والله يا خويا مجيت غنبدا نبكي، والله يا خويا غنبدا نبكي، اقسم بالله اخويا. انا بالقلب ديالي، راه المغرب هذا صح، راه الناس محتاجه تفرح. والله الا بغينا هذا ال coupe، والله الا بغيناه، والله الا بغينا. ايوا اخويا مجيد، وقفتي لي على نقاط ضعف والقوه ديال l'USA. كنا كنتسناوك تسالي معاهم الاجتماع على خص الرئيس المدرب. علاش غتبداو من بعد؟ غتسالي عاد نهضروا على الماتش. ان شاء الله داكشي يدوز في سرية تامه، غاديين خدامين مزيان، وراه تراقبوا تما ديك الغرفه، لا يكونوا شي كاميرات ولا شي، حيت الميريكان هذيك دابا التجسس غيبدا وغيبدا، راه كاس العالم السي مجيد، راه قبل تكون شي كاميرات ولا شي حاجه، راه حنا باغيين نخدموا. والله يا خويا تا محتاجين هاد ال coupe اخويا مجيد، والله يا الدراري تا محتاجين هاد ال coupe. غيفهموا الدارجة زعما. لا، وراه غيشوفوك كدير غا ها، راه غترى غا ها ها يفهموا، فهمتي؟ راه يبداو غا ها ها، راه يفهموا التاكتيك، يقدروا يشوفوا اللعيبات. المهم الدراري، بغيت نوصل لكم message، ماشي بصفتي رئيس ديال الفريق ولكن بصفتي متفرج. شكرا لكم على الماتش ديال البارح اللي لعبتوا فيه ماشي 100%، 1000%، وخليتونا كاملين فخورين بكم. والماتش ديال غدا نبغيكم تمتعوا. انا هادشي اللي غنبغي، باغي نشوفكم غير متمتعين. والاشارة راه المنتخب الوحيد اللي كيشد كره، ربما هاد التاكتيك بان ليا غادي زوين. حنا عندنا ال possession de balle، المنتخبات اخرين راه غير تيطيروها، حنا كنشدو كره، هذه بانت ليا في صالحنا. ونتمنى اليوم تنعسوا مزيان وال réunion يدوز زوين، وغدا خاصكم تكونوا مدركين بان المغرب كامل معكم، والشعب الجزائري معكم، والشعب التونسي معكم، والشعب الموريتاني معكم، والله حتى بصح. والسعودية راه حنا كعرب، حنا دابا راه فتنا، والله خويا مجيد حتى بصح كنشوفها في تويتر، والله حتى بصح حنا دابا فتنا ديال حنا غنمثلوا بلادنا oui، ولكن راه حنا غنمثلوا العرب، راه المنتخب العربي الوحيد اللي بقى هو حنا. يلا الدراري، نقفلوا هاد ال réunion بسورة الفاتحه، ونتمنوا لكم الخير ان شاء الله غدا. وراه تايق فيكم انا واحد واحد، تايق فيكم واحد واحد، وكنعاود نشكركم على الروح القتالية ديالكم واحتراماتي، شكرا بزاف. يلا السي مجيد، امين يا ربي، الله يجيب رباح غدا. وانا بصفتي président غندير واحد الجائزة غدا اللي ماركا جوج غدا غياخد واخا باقي ما شديتهاش انا ديك المكانه ما بانت شي مكانه، ما مكانه ديك ديال مروان. فين هو مروان؟ اه الياس. هاتا. أنا ديك معاك. المكانة اللي ماركا غدا جوج هو اللي غادي ياخذها مباشرة رسميا. اخويا. صافي. ويستاهل كثر، يستاهل. حنا ما كرهناش نعطيو بحال واحد واحد ياخذ ديك المكانه، ولكن اللي ماركا جوج يستاهل ديك المكانه. صافي، يلا بسلامه، وتصفيقات عليكم الدراري، تصفيقات عليكم، تصفيقات عليكم. انا معاكم، قلبي معاكم تم، الروح ديالي معاكم تم، شكرا بزاف، احتراماتي. وانا بصفتي président غندير واحد الجائزه.